لا أريد حديثا في غير شأن العراق، فلا يشغلني شاغل غيره، ولهذا جمعتكم هنا. فإن العراق قد كدر ماؤه وكثر غوغاؤه وعظم خطبه وعسر إخماد نيرانه، فهل من ممهد للعراق بسيف قاطع وعقل جامع وقلب ذكي وينتصر لمظلومه فتصفو البلاد وتأمن العباد؟ من؟ يا أمير المؤمنين، أنا للعراق. أنزل يدك يا حجاج، ما لي أرى الرؤوس مطرقة والألسن معتقلة. يا مولاي، إني للعراق، وإني قاهر الفساق ومدفئ نار النفاق. لا أراك لها يا حجاج، بل إني قاسم الظلم ومعدن الحكمة وآفة الكفر والتوبة. لست لهذا يا حجاج، فأنزل يدك. من للعراق؟ أنا للعراق. أردتك آخر المتكلمين يا حجاج، نعم. وسألت ثلاثا فما نطق أحد بالتلبية غيرك، أظنك صاحبها. ولكل شيء آية وعلامة، فما آيتك وعلامتك في هذا؟ العقوبة والعفو والاقتدار والبسط والإدناء والإبعاد والجفاء والبر والوفاء، التأهب والحزم والحيدة والعزم وخوض غمرات الحروب. ومن نازعني قطعته، ومن خالفني قسمته، ومن جادلني نزعته، فمن دنا مني أكرمته، ومن طلب الأمان أعطيته، ومن سعى للطاعة بينته. هذه آيتي وعلامتي، وما عليك يا أمير المؤمنين إلا أن تبلوني، فإن كنت للأعناق قطاعا وللأرواح نزاعا وللأموال جماعا ولك نفاعا، وإلا فليستبدل بي أمير المؤمنين غيري، فالناس كثر ولكن من يقوم بهذا الأمر الجليل؟ أنت لها يا حجاج، فما الذي تحتاج إليه؟ قليل من الجند والمال. اسمع يا وليد، حاضر يا سيدي. هيئوا له من ما يحتاجه من الجند والمال. سمعا وطاعة يا سيدي. يا حجاج، يا أهل الكوفة، هذا الحجاج بن يوسف قد قدم علينا من الإعراق، فانتظروا دخوله عليكم. فيجب على كل أحد أن لا يقوم من مكانه بعد الصلاة. فالآن سيتشرف بين أيديكم حجاج بن يوسف ويخطب أمام حضراتكم، فليتفضل. يا أمير، اقرأ عليهم هذه الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. من عبد الملك بن المروان إلى من بالكوفة من المسلمين، السلام عليكم. ويلكم، يسلم عليكم أمير المؤمنين عبد الملك بن مروان، أفلا تردون سلام؟ ستشنقون مني، والله لو أدبنكم غير هذا الأدب. نعم يا أمير، عيد مرة أخرى. من عبد الملك بن المروان
إلى من بالكوفة من المسلمين السلام عليكم. وعليكم السلام. أيها الناس، إن أمير المؤمنين أطال الله بقاءه قد ولاني أمركم وأمرني بإنصاف مظلومكم وإمضاء الحكم على ظالمكم، وأخبركم أنه حين ولاني عليكم قلدني بسيفين، سيف الرحمة وسيف العذاب والنقمة. أما سيف الرحمة فقد سقط مني في الطريق فأضعت، وأما السيف العذاب والنقمة فهذا هو. أنا ابن جلاوة الله الثنايا، متى أضع العمامة تعرفوني. يا أهل الكوفة، إني والله لأحتمل الشر بحملي وأجزيه بمثلي، وإني أرى أبصارا طامحة وأعناقا متطاولة، وإني أرى رؤوسا قد عينت وحان قطافها، وإني لصاحبها، كأني أنظر إلى الرؤوس، إلى العمائم تترقرق، إلى الدماء تترقرق بين العمائم واللحاف. يا أهل العراق ومعدن الشقاق والنفاق ومفاسد الأخلاق، قد فتشت عن تجربة وجربت إلى الغاية القصوى، فإن أمير المؤمنين عبد الملك ابن مروان أطال الله بقاءه نثر كنانته بين يديه فعجم عيدانها، فوجدني أمرها عودا فأصلبها مكسرا فرماكم بي، لأنكم موضعتم في الفتن ومراقد الضلال وسننتم سنن الغي. إني والله لألحونكم لحو العصا ولأضربنكم ضرب غرائب الإبل، وإني والله لا أعد إلا وفيت، ولا أهم إلا أمضيت، ولا أخلق إلا قربت، ولأهبرنكم بالسيف هبرا. فإن أمير المؤمنين أطال الله بقاءه أمرني بإعطائكم أن أعطيكم وأن أوجهكم لمحاربة الخوارج مع المهلب. وأقسم بالله العظيم لا أجد رجلا تخلف بعد أخذ عطائه بعد 3 أيام إلا سفكت دمه وهدمت داره. والسلام. أيها الأمير، ماذا تريد؟ ترى شيخا طاعنا في السجن، فأن تعفيني من الإلحاق بالمهلب فتأخذ ابني فهو شاب بدلا مني. فاذهب فابنك خير منك. توقف يا أيها الأمير. نعم، ماذا تريد أنت؟ هذا عمير مبادي، كان في يوم الدار في مقتل عثمان بن عفان وقد قتله وكسره. فيا شيخ اللعين، إن في قتلك صلاح للمسلمين، فاضرب عنقه. لا يا أمير المؤمنين، لا يا أمير المؤمنين. لا يا أمير المؤمنين، لا يا أمير المؤمنين.